سلام، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم بخير كيما العادة. اليوم جينا نديرو واحد الوصفة بزاف هايلة. كنت تشوفوا في التوست، خبز توست ولا pain de mie، خبز اللب. ما نسحقوش الكامل، نسحقوا اللب هدايا. رانا حنديرو به toast pané، ان شاء الله يعجبكم. نسحقوا فروماج هذا تاع الحب ونسحقوا fromage rouge. اللي حاب يدير gruyère يدير. قلت لكم الاجبان اختياريين، اي نوع تحبوه. هذا الدجاج تاني اختياري، هي في العادة يجي غير بال fromage وال gruyère ولا fromage rouge. كاين هذا شوية تاع الدجاج، انا حبيت نعاون به الحالة. دوزنتو شوية بملح فلفل الكحل وقليتو كما كنتو فيه. هنايا صدر تاع الدجاج. نسحقو خبز مرحي، la chapelure كما تعرفوها، نسحقو la farine شوية، ونسحقو البيض، جوج حبات بيض، ديروا لهم شوية ملح شوية فلفل. دوكا واش راح نديرو؟ نحكمو هذاك خبز التوست ونجيبو الحلال نحلوه مليح هكذا، تجبدو غير بالوحدة. كنروحو للمرحلة الثانية، واش لازم لنا؟ ناخذو هادوما نديروهم الاولى في la farine. علاش؟ باش ما يرفدوناش الزيت. وكاين هنايا المرحلة الثالثة اختياري، كاين اللي حاب يديرهم في ال four، انا اللي حنقليهم ومن بعد في البيض هكذا ومن بعد في الخبز. هنايا هاد المرحلة رمدوهم مليح. كونوا هكذا كامل درتوهم، ديروا الزيت شوية ماشي بزاف، تسخن، راهي سخنت دوكا، ونبدا نحط فيهم. قلت لكم هذه المرحلة اختيارية، كاين اللي يحبوا يديروه في ال four حتى تدهنوه بشوية زبدة دايبه وتدخلوه لل four، اللي يديروا ما يحبوش الزيت ولا هكذا. النار ما تكونش قوية بزاف، نستناو ونقلبوها. دركا كي يبداو ياخذوا اللون تبداو تقلبوا فيهم هكذا. هاد التوست ثاني بزاف بنين وخفيف في رمضان مع les soupes هكذا. نزيدو نخلوهم يحمروا من الجهة الاخرى. دركا هم خداو تحمروا، خداو التحميره من الجهتين. المهم تاني كاين واحد الملاحظة، انا الخبز الملحي la chapelure نحبها هكذاك شوية تكون مواتيه حمرا شوية، نتوما الا كنتو تحبوها شوية بيضة خلوها بيضة هكذا. دوك نحيهم ونقلي كامل اللي راهم عندي. voilà هامليك انا حنقدمها مع la soupe، toujours نديرهم مع la soupe. هذه ماشي حاجة كبيرة، ها هي tranche تاع ال citron قسمتها pour décoration برك. ان شاء الله حنقسموا وحده مع بعض. نحب هذه المحمره، نجيبوا الموز ان شاء الله بيبان لكم بزاف بزاف بنين. سمحوا لي على ان شاء الله يكون يبان لكم مليح، سمحوا لي على المنظر الشهي هذا. ان شاء الله يعجبكم وتسيوه. هادو راني نديرهم لكم رمضان ان شاء الله باش تجربوا هاد الوصفات هكذا مع la soupe تاع pommes de terre. رانا هذه مدتلاش القرعة الحمراء، بصح راني درت هاد la soupe، تصيبوها ان شاء الله في قناتي ثاني، وان شاء الله يعجبكم. وخليت لكم الخير. اذا كانت اول مرة ما عليها غير تابوني. bye bye.